أنا وأنت نعاني من إدمان أثر على جميع جوانب حياتنا، وللأسف إحنا عارفين ذا الشيء، لكن ما حد فينا قادر على كسر هذا الإدمان. سلبت منا حياتنا وسعادتنا، وقصرنا في حق أنفسنا وأهالينا، وحق دراستنا وعملنا، وكل هذا بسبب إدمان مواقع التواصل. أكيد في بالك أشياء تسويها من زمان لكن مو قادر. في كل مرة تحاول تسوي ما تحصل وقت كافي أو وقت مناسب، وهذا لأن أساسا وقتك مسلوب منك. وقتك قاعد تاخذ أشياء ما تستحقه، وناس آخرين يستفيدوا منه وانت لا، بالعكس انت متضرر. هذه لحظة إدراك أشياء قاعدة تسلبك وقتك وحياتك وسعادتك، وتأثر سلبا على جميع جوانب حياتك، وهي أساسا لا تستحق، وغيرك مستفيد منك وانت لا. بعد ما تدرك هذا الشيء خلاص جاء الوقت اللي تقطع فيه إدمان مواقع التواصل، وتعيش حياة أفضل وأسعد، وتركز على نفسك وعلى حياتك. وهذا هو موضوع هذا الفيديو. أنا كنت أجلس على الانستغرام لحاله تقريبا 28 ساعة كل 10 أيام، يعني تقريبا أكثر من يوم كامل في كل 10 أيام. وقت طويل للأسف كان يضيع مني. وحاليا هذه إحصائيتي في آخر 10 أيام لجميع مواقع التواصل، فرق كبير. حاليا الانستغرام ياخذ مني 9 ساعات، لكن هذه الساعات تكون ساعات إنتاجية وليست استهلاكية، يعني استفيد منها ومو وقت ضايع. وقدرت أسوي هذا التغيير الكبير بعد ما غيرت أفكار وأدركت معلومات كبيرة، وطبقت عدة خطوات، وراح أشرح لك كل شيء في هذا الفيديو. كيف تكسر إدمان مواقع التواصل؟ شوف، وبكل صراحة أنا وأنت مدمنين لأسباب كثيرة، لكن أساس المشكلة مو مننا. أساس الموضوع من الشركات المصممة والمبرمجة لهذه البرامج. ينفقوا الملايين على دراسة عقل الإنسان وإيش اللي يجذبه، وعشان كذا مواقع التواصل صممت بشكل خاص عشان تصير مواقع إدمانية وتشد الانتباه بجميع أنواع الطرق. وهذا يفسر سبب الانتشار الكبير لتطبيق التيك توك في السنوات الأخيرة، لأنه قدم طريقة قوية لشد انتباه المستخدم، وهي طريقة السحب لأعلى أو السكرولينج، وهي أسهل طريقة لاستهلاك المواقع بدون وعي. وهذا يفسر سبب تقليد جميع مواقع التواصل لنفس الطريقة هذه، فتحصل جميع التطبيقات يستعملوا نفس الطريقة، وهي السكرولينج، وانت بدون وعي تجلس تقلب لساعات وانت مو قاصد اصلا، لان الموضوع صار جذاب وسهل، وتقلب وتقلب بدون وعي وبدون نهاية، والساعات تضيع والوقت يسلب منك، والاكتئاب يزداد، والسعادة تنخفض بشكل حاد بسبب الاستهلاك الزايد لمادة الدوبامين، وهو جهاز المكافأة بالدماغ. واعتقد اغلبكم سمعتوا عنه، واذا ما قد سمعت عنه راح تفهموا بعد شوية. الدوبامين جهاز المكافأة في الدماغ، ويفرز لأسباب كثيرة، لكن أشهرها هو التنبؤ أو إنجاز المهام والأعمال. يعني بشكل أوضح، كل ما تنبأت بنتيجة محددة أو شيء معين يصير، يفرز الدوبامين وتحس بالسعادة. وكل ما أنجزت عمل أو مهمة تحس بالسعادة، لأن عقلك أعطاك جرعة من الدوبامين كمكافأة. وهذه ملاحظة مهمة، الدوبامين عادة يفرز بشكل قليل أثناء قيامك بالعمل، ويفرز بشكل كبير بعد إتمام العمل. وهذا يفسر انك احيانا تلعب لعبه وما تستمتع فيها الا يوم تفوز فيها او تجتاز المرحله. ونفس الشيء ينطبق على اغلب الامور ومنها الدراسه. قرأت في كتاب دماغك تحت تأثير الإباحية أعزكم الله عن المحفزات الخارقة للطبيعة وأثرها على العقل والبدن، وإيش يسوي العقل عشان يحمي نفسه منها. بالبداية المحفزات الخارقة للطبيعة من اسمها أشياء غير طبيعية ومصطنعة، واستهلاكك لها مدمر للعقل تماما. ويدخل جهاز المكافأة بالدماغ يفرز الدوبامين بكميات هائلة وغير طبيعية، فأنت تشعر بالسعادة بشكل كبير بسبب هذه الجرعة الزايدة من الدوبامين. لكن العقل يبدأ مع مرور الوقت يحط نظام حماية عشان يحمي نفسه من هذا الوضع الخارق والغير طبيعي تماما، فيبدأ بتقليل جرعة الدوبامين اللي يعطيك إياها، ويصير يعطيك كمية قليلة أقل من الحد الطبيعي. وبالتالي تبدأ تشعر بالحزن وتصير ما تستمتع بأي شيء، ومزاجك متعكر طول الوقت، وعقلك مشتت وما تقدر تدرس أو تتعلم، وذاكرتك تصير ضعيفة واهتماماتك تزول، لأن الدوبامين يؤثر بصورة كبيرة على التركيز والتعلم والشغف. ممكن تستمر هذه الحالة حتى النهاية إذا ما وقفت استهلاك هذه المحفزات الخارقة للطبيعة، وانت عارف أنا ايش أقصد بالنهاية. وهذه المحفزات هي الممنوعات وأشياء أخرى ما ودي صراحة أذكرها. وفي السنوات الأخيرة صارت مواقع التواصل من ضمن هذه المحفزات الخارقة للطبيعة. يوم عرفت هذا الكلام جلست أستوعب حجم التأثير وفكر بالموضوع بشكل كبير. ما توقعت أبدا إن الموضوع يوصل لهذا الحد، فكان ضروري إني أذكرها في هذا الفيديو، لأن إذا عرفت طريقة عمل هذه المواقع وكيف تستغل عقل الإنسان راح تكون واعي وعارف المشكلة هذه وكيف قاعدة تصير بالضبط وإيش الخطة المتبعة. ويوم تعرف بتكون أكثر وعيا وتحكما بنفسك، وتقدر تكسر أي عادة إدمانية، مو بس مواقع التواصل، لأن أغلب الأمور الإدمانية تتبع نفس الطريقة. موضوع الحوافز الخارقة للطبيعة موضوع قليل جدا اللي يتكلموا عنه، وهذا شيء مؤسف، وخاصة إن هذه الحوافز مصنوعة من البشر وسهلة الوصول وسهلة الاستهلاك وسهلة الإدمان. نبدأ بالحلول العملية والأشياء اللي تحتاج تسويها عشان تحد من هذا الإدمان. راقب استخدامك. في البداية راقب استخدامك وشوف وعرف انت ليش مدمن هذا البرنامج بالذات، وركز عليه عشان تتخلص منه. وبعدها ابدأ بهذه الخطوة واللي راح تفرق معاك بشكل كبير.
سوي انفولو لكل الناس اللي ما يضيفوا لك قيمة ويسرقوا من وقتك، ويا كثرهم في مواقع التواصل. حاول انك تصفيهم وتحذفهم قدر الامكان، وراح تحس بصعوبة انك تحذفهم. لكن اسأل نفسك هذا السؤال: هل هذا الشخص يضيف لك قيمة ويستحق وقتك الثمين؟ وركز على كلمة ثمين، لأن الوقت إذا ضاع ما يتعوض وانت محاسب عليه. إذا كان الجواب لا، احذفه بصورة مباشرة ولا تتردد، وراح تنساه بعد 5 دقائق. وسوي نفس الشيء مع البقية، واحذفهم بالدور بدون أي تردد لين تقلل العدد. وإذا قل العدد بتحسن جاذبية التطبيق بتقل، وراح يقل استخدامك له. وصدقني قليل اللي في مواقع التواصل اللي يستحقوا وقتك، واغلبهم ناس تافهة، انت أولى بوقتك منهم. بعد ما عرفت أضرار الحوافز الخارقة للطبيعة، بدأت بمعالجة هذا الإدمان فورا، وهذه أول خطوة سويتها. حذفت الأغلب بدون أي تردد، لأني أنا اللي حق بوقتي وأنا المسؤول عنه. وثاني خطوة، قفل الإشعارات. أغلب التطبيقات تشتتك وتأخذ من وقتك بسبب الإشعارات. في كل دقيقة إشعار جديد، والإشعار يجي وراء إشعار ثاني. حتى لو ما كان عندك ناس يرسلوا لك أو ناس يتابعوك، التطبيقات راح يرسلوا لك إشعارات بمقاطع مقترحة. فالحل الأمثل إنك تقفلها تماما، لأن الإشعارات ممكن تكون هي بداية الإدمان. إذا وقفت الإشعارات غالبا بتنسى بعض التطبيقات، وأكيد هذا شيء جيد. وثالث خطوة، إنك تخلي الوصول لها صعب. راح تخلي الوصول لها صعب عن طريق إنك تحذف التطبيقات من الواجهة. يعني يوم تفتح الجوال ما تحصل التطبيقات هذه قدامك، وتضطر تروح تبحث عنها في خانة البحث عشان تطلع لك، وهذا يزيد الصعوبة وراح يساعدك على تقليل استخدامه. وإذا باقي مدمن وتجلس على الجوال وقت طويل، سوي تسجيل خروج من الحساب بعد كل استخدام. وهذا بصراحة شيء كريه، إنك تضطر كل شوي تكتب الإيميل والباس عشان تخش، وراح يساعدك بشكل أكبر. والخطوة الرابعة هي إنك تريح راسك وتحذف كل البرامج. إذا كنت مدمن وطول وقتك على مواقع التواصل وما تقدر تنجز أي مهمة وعليك 100 شغلة متراكمة، هذا هو الحل. عاد في البداية احذفهم، وبعدها حملهم واحذفهم وحملهم. الأهم إنك تقلل من هذا الإدمان وتخليه صعب. وبصراحة ممكن تحس إنه بيفوتك الكثير وإنك بتعيش بكهف، لكن هذا مجرد شعور وهمي وما راح يفوتك شيء أصلا، لأن أساسا نادرا تصير أشياء لازم تعرفها، وإذا صارت غالبا أصحابك وأهلك راح يكلموك عنها، وإذا ما عرفت الحين راح تعرف بعد كذا ساعة. وتذكر هو مجرد شعور وهمي. إذا كانت التطبيقات ما فيها ناس تتابعهم وما ترسل لك إشعارات وصعبة الوصول، وفوق كل هذا كله تضطر إنك تحملهم كل شوية وتسوي تسجيل دخول، هذا بكل تأكيد راح يقلل من استخدامك لها، لأنها صارت صعبة للاستخدام، صعبة جدا. والموضوع كله يعتمد على درجة إدمانك. إذا كان الإدمان خفيف، ممكن أول حل هو حذف الناس اللي تتابعهم يكفي معاك ويفيدك بشكل كبير ويخلصك من هذا الإدمان. بس إذا كانت حالتك حالة إدمانية قوية، ممكن ما تفيدك أول خطوة، وتضطر تلجأ للخطوة الثانية والثالثة والرابعة بعد. وتذكر المواقع التواصل صارت محفزات خارقة للطبيعة، واستهلاكها بشكل مستمر مدمر للعقل. فتصير شخص ما يقدر يذاكر أو يدرس، ومشتت طول الوقت، وعصبي دائما وحزين، وذاكرتك ضعيفة وما تقدر تتذكر أي شيء. وباقي الأضرار الجسدية اللي ما ذكرتها، فيتأثر عندك النوم ومعدل ضربات القلب والكلى وأشياء كثيرة غيرهم. الموضوع ترى مو مجرد إدمان عادي، نسبة الاكتئاب ارتفعت، وأغلب الناس المكتئبة شباب ومراهقين. من كثر ان هذه المواقع صارت لها أهمية كبيرة عندنا، صرنا نشوف الجوال بدونها عديم القيمة. جوال بدون مواقع التواصل عديم القيمة وما له فايدة. شوفوا بكل صراحة، الجوال أفضل جهاز ممكن يكون عندي وعندك، لأنه يفيدنا في جميع نواحي حياتنا. لكن المشكلة وين؟ المشكلة في طريقة استخدامنا له. نستخدمه بطريقة خاطئة فيصير أسوأ جهاز عندنا، لكن إذا كنا نستخدمه بالطريقة الصحيحة راح يفيدنا في جميع النواحي. وبكل صراحة، أغلب دراستي ودراستك من الجوال، والمذاكرة من الجوال، والتعليم من الجوال، واعتقد انك كمان قاعد تشوف هذا الفيديو من الجوال. بالمختصر، استخدامك له بالطريقة الصحيحة راح يخليه اكبر مساعد لك، واستخدامك له بالطريقة الخاطئة يكون غالبا بسبب مواقع التواصل. نيجي لاخر نقطة، وهي نقطة اضافية ومفيدة بشكل كبير. بوريك طريقة نتبعها لمدة طويلة واثرت على استهلاك لمواقع التواصل بشكل كبير، وهي انك تخلي المتعة في اخر اليوم. يعني بشكل اوضح، في بداية اليوم ابدا ما اجلس على مواقع التواصل وبس اركز على عملي ودراستي حتى انتهي من جميع اشغالي واعمالي المهمة، وخلاص نهاية اليوم لي الحرية اني اسوي اللي احبه، سواء العب او اتفرج او اسوي اي شيء يسليني بدون اي تأنيب ضمير، والمتعة تكون كبيرة ومضاعفة. وبصراحة ما اقعد على مواقع التواصل الاجتماعي الا قليل، واسوي اشياء ثانية استمتع فيها بشكل اكبر. بالمختصر، بداية يومك ركز على اعمالك ومهامك المهمة، وفي نهاية اليوم خلي لي متعتك وسوي اللي تحبه وتستمتع فيه، وراح تكون اكثر سعادة وتنظيما، وتستمتع باشياء ما كنت تستمتع فيها من قبل، لان عقلك بدأ يرجع للوضع الطبيعي. واسم هذه الطريقة هو المتعة المؤجلة، وهي طريقة جدا رهيبة وتساعدك على التنظيم والشعور بالمتعة والسعادة. إذا فيك فضول أكبر، ممكن نتكلم عن هذا الموضوع بشكل أكثر تفصيلا لاحقا، أو اقرأ كتاب أمة الدوبامين تكلم عن هذا الموضوع. خلاص كده انتهينا،
بإذن الله انك توقف ادمان مواقع التواصل وتستعيد حياتك المسلوبة منك وتركز على نفسك أكثر. وتذكر الحوافز الخارقة للطبيعة وأثرها عليك، ولا تنساها أبدا وحاول تتعامل معاها. وكذا خلاص انتهينا. وفي موقع التواصل أشاركك فيديوهات وستوريات من أيامي وحياتي وروتيني، شرفني هناك. بالتوفيق.